السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو شوا دي مود دو فينانسمون. كنا شفنا في الفيديوهات اللي قبل انهم لي مود دو فينانسمون اللي عندنا بلومبران، عندنا بوتو فينانسمون باغ فون بروبر، ولا عندنا باغ كيدي باي. وكاين دوطخ مود دو فينانسمون هذاك حنا هما اللي ركزنا عليهم. دابا غادي نشوفوا lorsque les moyens de financement sont abondants, les choix du mode de financement doivent être effectués en fonction des coûts et des risques liés à leur modalité. Donc ملي كيكون عندنا مثلا plusieurs choix، مثلا واش نقدروا نديرو امبران ولا نديرو باغ فينانسمون بروبر ولا باغ كريدي باي ولا هذيك داك الفينانسمون تاعنا. شنو كنشوفوا الاختيار ديالنا كيكون على حساب داك لو شوا دي مود دو فينانسمون، كيكون على حساب لو كو اي لي ريسك ليا لوغ موداليتي. يعني شحال غادي يكلفنا الا درنا بلومبران، واش غادي يتقام علينا غالي، الا درنا بكريدي باي واش غادي يتقام علينا قل شويه. تما كناخذوا واحد لو شوا. لي كريتير دو شوا، لي كريتير اللي كنعتمدوا عليهم باش كنديروا هاد لو شوا ديالنا، عندنا دو كريتير، لو تو لي تو اكتويال et les décaissements nets actualisés. Le taux actuariel, le taux d'actualisation pour lequel il y a égalité entre les encaissements et les décaissements qui lui sont associés. Donc, on dit l'égalité entre l'autre, on voit les taux actuariels qui sont dans chaque mode de financement. Elle a sabou qu'on a le choix. Selon ce critère, l'entreprise choisit le financement dont le taux actuariel est le plus faible. Et les qui confie le taux actuariel le plus faible, هو اللي كناخذوه. وداك الشيء غادي نشوفوا في l'exercice باش غادي نفهموا به اكثر. Deuxième critère, اللي هو les décaissements nets actualisés. Décaissement net actualisé, établir pour chaque type de financement le tableau de décaissement et des encaissements et de décaissements. كندير واحد لو طابلو اللي كنشوفوا فيه لي زونكيسمون، يعني شنو دخلنا، اي لي ديكيسمون شنو خسرنا في داك الاخر في داك لو مود دو فينانسمون، باش كنشوفوا الاخر ديك لا ديفيرونس اونتر لي دو، باش كناخذوا لو شوا retenir celui qui donne la somme des décaissements net actualisés la plus faible. يعني اللي كيكون فيهم لي ديت لي ديكيسمون اكتواليزي لا بلي فابل هو اللي كيكون كنختاروه. دونك غادي نشوف واحد ليكزامبل باش نفهموا به اكثر. Pour financer un investissement portant sur l'acquisition d'un matériel de 4 millions de dirhams, par milliard de dirhams, donc 4 millions de dirhams amortissables sur 5 ans. L'entreprise ABC hésite entre 3 modes de financement. Donc, il y a 3 modes de financement pour les deux critères. L'autofinancement intégral, emprunt bancaire de 3 400 000, au taux de 12%, amortissement constant sur 5 ans. Donc, l'investissement fait 4 millions. Donc, il y a la partie par emprunt, la partie par financement propre ou même chez mode de financement. Crédit bail sur 4 ans, avec possibilité de rachat au début de la 5e année. La redevance du crédit bail payée au début de chaque année est égale à 1 500 000 dirhams. La valeur de rachat est de 250 000 dirhams. L'action ABC vaut. Donc, هادو هما les informations اللي غادي نحتاجوهم. المهم غادي نبداو. أول حاجة غادي نبداو بها هي لو تو اكتويال نت. باش غادي ناخدو هاد لو شوا، غادي نديرو في هاد الفيديو لو شوا اون سو بازون سور لو تو اكتويال دي مود دو فينانسمون دو لانفستيسمون. و دوزيام فيديو غادي يكون ان شاء الله لا بارتي الزوجة اللي فيها اون سو بازون سور لي ديكيسمون اكتويال نت. Donc pour l'autofinancement, غادي نحسبوا pour chaque élément. كيف كنا شفنا في لا بارتي نتاع فينانسمون باغ فون بروبر، انه pour l'autofinancement شنو كتكون عندنا على حسب لي دوني كنستعملوا واحد الاخر. في هذا لوكا غادي نستعملوا اون يوتيليز لا فورمول دو غوردون اي شابيرو اللي عندنا شنو كتساوي فيها، عندنا ار كتساوي ديفيدوند على البري نتاع ديك لاكسيون. دونك هنا شنو غادي نحطوا لي زيليمون، و بارفوا كنزيدو هنا بليس جي ملي كيكون عندنا واحد لا كرواسمون ولا واحد داك لو طو نتاع واحد نتاع لي ديفيدوند كيكونوا كرواسون. Taux de rendement exigé immédiat au coût du capital هو اللي غادي ندبروا عليه. Les dividendes versés par l'entreprise aux actionnaires هما اللي عندنا دي. Prix de l'action هي P0. يعني R شنو كتساوي لنا، فوالا غادي نمشيو هنايا. ها شنو عندنا، l'action ABC vaut 170 درهم. Donc dès la 170 dirhams, l'entreprise offre un dividende de 20 dirhams qu'elle compte maintenir à ce niveau au cours des prochains exercices. Donc, les 20 dirhams par action كتكون au cours des prochains exercices ما كتكونش واحد البروغريسيون. دونك هذا هي غادي نخدموا غير بهاد لا فورمول. دونك 20 درهم هي لا ديفيدوند اللي عندنا هنايا، 170 درهم هي البري داكسيون دو لاكسيون est égal 11.76 est égal يعني شنو الى ردينا بالبورسونتاج هي 11.76. لو تو اكتويال دي فينانسمون باغ اوتوفينانسمون est égal à 11.76%. دونك ها حنا حسبنا نتاع الاوتوفينانسمون. هكا كدير يعني كتشوف على حسب
لي فورميل اللي ديجا استعملناهم في الكالكيل نتاع لي مود دو فينانسمون وكتقارن ما بيناتهم في التالي. دونك بور لوتو فينانسمون حنا كملنا معاه. Pour l'emprunt, le taux actuariel net de l'emprunt résulte donc de l'égalisation du montant encaissé dans l'emprunt à la somme des flux de remboursement actualisés, induit par cet emprunt. Mathématiquement, le taux actuariel net de l'emprunt est calculé à partir de la formule. Donc, il y a deux cas باش نقدروا نحسبوا هذا الاخر. soit نحسبوا les décaissements. يعني كنشوفوا واحد لو طو اللي كيدير لنا ليغاليتي اونتر لي ديكيسمون اي لي زونكيسمون، وعندنا واحد لا فورمول سامبل غادي نديرو بالميثود الاولى وغنشوفوا كي نديرو نجبدوه، ومن بعد غادي نديرو الميثود سامبل اللي هي ميثود ماتيماتيك. دونك اول حاجه في لومبرا شنو كنديرو الطابلو دامورتيسمون كونستون تاع لومبرا، حيت هنايا عندنا لانويتي كونستون. فوالا عندنا في ليكزارسيس هنايا امورتيسمون كونستون سيغ 5. دونك داكشي اللي غادي نديرو تما، نديرو الطابلو نتاع لامورتيسمون تاع داك لومبرا. Tableau d'amortissement de l'emprunt, période, annuité de remboursement, les intérêts, amortissement et capital restendu. بالنسبة للemprunt شحال خدينا فيه، فوالا ها هو الكابيتال ريستوندي في لا بيريود زيرو هو 3,400,000. انا قسمتها على 1000 يعني مليار دو درهم باش ردينا غير 3400 باش يكونوا لي فالور صغار. دونك في لاني الاولى شحال غادي تكون تساوي لنا لانويتي دو رومبورسمون؟ لانويتي دو رومبورسمون شنو كتساوي ار اي، يعني شنو كتساوي ال اي بلس كاي. شنو هي هذه؟ هي لانتيري، و كاي هي لامورتيسمون. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ عندنا لامورتيسمون كونستون، دونك غادي نشدو لا فالور نتاع هذه. شنو قالنا لنا؟ امورتيسمون كونستون سيغ كومبيان داني؟ سيغ 5 ans. دونك 3400 غادي نقسموها على 5. شحال تعطينا؟ الا قسمنا على 5 غادي تعطينا 640. يعني لامورتيسمون كونستون يعني كاع لي زاني غادي تكون لا فالور ايغال كونستون. دونك عندنا لا فالور كونستونت، دونك 640 في شاك اني. كي بقينا اللي نحسبوه هو لي زانتيري. لي زانتيري شنو كيساوي كابيتال ريستوندو فوا الاخر فوا لو طو نتاع داك لي زانتيري. شنو عندنا في ليكزارسيس؟ فوالا ها هو عندنا لو طو دو 12%. دونك شنو غادي نديرو 3400 فوا 12% تعطينا 408. دونك الا جمعنا هذه 408 بلس 680 غادي تعطينا هاد لا فالور نتاع 1888. تلفوا لي فالور. دونك نجمعوا هذه باش كتعطينا لانويتي، حيت لانويتي كتساوي لا فالور لا سوم نتاع هاد لي دو. دونك بالنسبه للدوزيام اني شنو كتساوي لنا كابيتال ريستوندي؟ نديرو 3400 موان 680 تعطينا هاد لا فالور، حيت شنو اللي كتنقص باش كنديرو الكابيتال ريستوندي؟ كنديرو غير الكابيتال هذا اللي كان عندنا في هاد لا فالور زيرو موان لامورتيسمون تاع هاد العام، يعني ها هي سي موان 1 موان كاي. دونك شنو كتعطينا؟ 2720 تضربها في لو طو نتاع لي زانتيري اللي هو 12% تعطيك هاد لا فالور نتاع لي زانتيري، تجمعها مع هاد لا فالور تاع الامورتيسمون تعطيك لانويتي. كذلك هاد لا فالور تنقص منها 640 تعطيك هادي تضربها في لو طو نتاع 12% تعطيك هاد لي زانتيري بليس لامورتيسمون تعطيك هادي لانويتي هي لا سوم تاع هي الغومبورسمون شحال تخلص في كل شهر ولا كل بيريود، كتكون فيها واحد لا بارتي دامورتيسمون واحد لا بارتي دانتيري. دونك هادي غادي تضربها في 12% تعطيك هاد لا فالور بليس هادي تعطيك هادي صافي. هادي تنقص منها لامورتيسمون تعطيك 680. دونك في التالي ضروري خصها تكون زيرو، يعني باش تكون توتالمون امورتي داك الكابيتال. 680 فوا 12% تعطيك 81.6، تجمعها مع 680 تعطيك هاد لا فالور. دونك فوالا حنا حسبنا هنايا طابلو دامورتيسمون كونستون. غادي نشوفوا فاش كنحتاجوه الطابلو دامورتيسمون. كنحتاجوه في هاد لو كا، في هاد طابلو دي فلي دو ديكيسمون اكtualisé دو لانفستيسمون. شنو كنديرو فيه هاد الطابلو نتاع الاخر في لو كان تاع لومبران؟ كنديرو رومبورسمون دو لا بيريود ار اي، يعني شحال كنغومبورسيو في شاك بيريود. اللي من كنجيبوه مع هادي رومبورسمون هي لانويتي دو رومبورسمون. فوالا شحال كنغومبورسيو بور شاك اني. كنجيبو هاد لا فالور لي فالور تاع 5 ans كنحطوهم هنايا. ايكونومي دامبو. ليكونومي دامبو هي ليكونومي دامبو يعني بحال واحد الحاجه غادي تستافد منها. شنو كتعني؟ انت ملي كتكون في الاخر فيسكاليتي ولا كي شفنا كي كتشوف كتقرا في لي 5 فيسكاليتي والاخر انه شحال ما زادوا لي شارج شحال ما غادي تخلص موان دامبو. يعني بحال واحد لامبو مثلا الا كنت غادي تخلص كدير البرودوي 100,000 عندك تاع لي برودوي 50,000 تاع لي شارج. دونك غادي يكون 100,000 مع 50,000 هي باش تعطيك مثلا ريزيلتا فيسكال. ديك 50,000 هي اللي تخلص عليها لامبو. مي الا تزادوا لي شارج مثلا زدنا عليهم ديك 50,000 زدنا عليها واحد 20,000 دونك غتولي 100,000 مع 70,000 ماشي غير مع 50,000. دونك على من غادي تخرج لامبو غتخرج غير على 30,000، يعني شحال ما تزادوا لي شارج راك كتخلص موان دامبو. داكشي علاش درنا هنايا ايكونومي دامبو. ايكونومي دامبو شنو هي؟
هي ال اي فوا تي اس. يعني شنو كنجيبو هاد 408. دونك فوالا الا جينا نديرو 408 ضربناها في لو تو دامبو غادي لو تو دامبو اللي كيكون عندنا تي اس اللي هو 30%. شحال غادي تعطيك؟ غادي تعطيك ديك لا فالور نتاع ايكونومي دامبو. يعني بور شاك اني كنديرو نفس الحاجه. فوالا هادي انتيري، واحد لي زانتيري الشارج دانتيري كنخلصوها، دونك اوتوماتيكمون كندخلو هاد لا فالور مع لي شارج اوتوماتيكمون بويسكو هادي دخلت مع لي شارج. دونك واحد لا بارتي نتاع لي زانتيري نتاع الضريبه ما غاديش نخلصوها حيتاش راهم طلعوا لي شارج. دونك شنو هي اللي استفدنا منها؟ انهم هاد لا شارج اللي طلعت نقصنا عليها لامبو. دونك داكشي اللي غادي نديرو 408 فوا 30% غادي تعطيك هاد لا فالور نتاع ايكونومي دامبو. دوزيام اني هاد 326.4 فوا 30% غادي تعطيك هاد لا فالور. كذلك تروازيام اني نفس الحاجه، كاتريام اني نفس الحاجه، و سانكيام اني نفس الحاجه. غير هو انا قلت 30% حيتاش علاش؟ حيتاش عندنا لو طو نتاع لامبو، ها هي لو طو دو ليس اي ايغال ا 30%. يقدر يقول لك 40%، يقدر يقول لك 50%، يقدر يقول لك 20%. دونك على حسب هاد لو طو دامبو كضرب ديك لا فالور في لو طو ديالها. دونك فوالا ها حنا جبدنا هنا لو طو دامبو توتال. شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هاد ار اي موان هاد ايكونومي دامبو. دونك داكشي اللي غادي نخلصوه الغومبورسمون، يعني لا غادي نخلصوه في الاخر، موان داكشي اللي استفدنا منه في التخفيض في الضريبه. دونك كنديرو هادي موان هادي تعطينا هاد لا فالور، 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 هادي موان هادي تعطينا هاد لا فالور. دونك باش كنحسبوا دابا التوتال يعني التوتال ديكيسي. دابا شنو غادي نديرو فلي توتال اكtualisé اوتو دو تي او. دونك غادي نديرو لاكtualisation نتاع هاد لي ديكيسمون. لي ديكيسمون يعني علاش درنا دابا درنا غومبورسمون موان ليكونومي عطاتنا لو توتال ديكيسي، يعني ديك لا ديفيرونس اونتر لي دو. دونك دابا غادي نديرو لهم لاكtualisation. باش كنديرو لاكtualisation كنضربوهم في الاخر، يعني هاد لا فالور مثلا تاع لاني 1 غادي نضربوها في 1 بلس لو تو داكtualisation على بويسونس موان 1. Pour la deuxième année, هادي fois 1 plus le taux d'actualisation à la puissance moins 2. حيتاش عندنا deuxième année. Troisième année, moins 3, moins 4, moins 5. Donc اللي كتبدل هي هذيك la puissance moins 1 ولا moins 2 على حسب l'année. Le taux d'actualisation من كنجيبوه دابا راه ما راناش حاسبينه، غادي نشوفوه نخدموا بلي دوني اللي عطينا هنايا. او فوالا كونت مانتونو سو نيفو لو تو داكتياليزاسيون اي تو 14%. دونك عندنا واحد لو تو داكتياليزاسيون تاع 14%. دونك هذا هو اللي غادي نخدموا به. دونك شنو غادي نديرو؟ صافي ها حنا حسبنا هنايا. غادي نجيو نديرو هاد 965600 فوا 1 بلس 0.14 اللي هي 14% على بويسونس موان 1. غادي تعطينا هاد الاخر في لي توتال اكtualisé اوتو دو تي او، هي لو تو داكتياليزاسيون. دوزيام اني 908480 فوا 1 بلس لو تو اللي هو 0.14 لو تو داكتياليزاسيون على بويسونس موان 2. troisième année كذلك، quatrième année، cinquième année كذلك، هذه نضربها في 1 بلس لو تو داكتياليزاسيون على بويسونس موان 5. علاش؟ لحقاش عندنا في لاني 5. دونك ملي غادي دير هادو ها حنا الاخر غادي تجمع هاد لو توتال نتاع لي فلي اكtualisé في لي توتال اكtualisé اوتو دو تي او، غادي تجمعهم لو توتال نتاعهم باش كتلقى هاد لو تو نتاع داكتياليزاسيون اللي غادي اللي تخدم به. ونيتيليز لو طابلو سي دو سي دون اكسل. يعني راه ما تقدرش تجبدو غير هكا، لحقاش شنو خصك دير؟ خصك تبقى كتاجيستي داك لو تو داكتياليزاسيون حتى يولي عندك لو تو لو مونطون يعني دي ديكيسمون اكtualisé كيساوي لك لو مونطون دو لومبران. يعني هذا خصو يكون يساوي لك 340000 اللي هي الاخر داكتياليزاسيون en modifiant le taux d'actualisation pour égaliser entre le montant de l'emprunt et le taux des flux le taux actuel net de l'emprunt coût de la dette recherchée. Donc mais il a بقيت كتاجيستي داك لو تو، كتبدل داك لو تو، غادي يكون عندك بلو تو داكتياليزاسيون تاع 8.40 هي اللي غادي تكون عندك ليغاليتي entre le montant de l'emprunt et les flux décaissés actualisés. مي هاد لو طون نقدروا نجبدوه بواحد الفورمول سهله، بلاصه ما نفوتو كاع من هاد لي دو طابلو تاع كيشوف الاخر، نقدروا نجبدوه بالاخر بميثود سهله اللي كنا شفناها ديجا. اي امبران سوا امبران اوبليغاتير سوا امبران هكا نتاع الانفاين سوا امورتيسمون ديغريسيف سوا كيما كان لو تو اكتيريال داكتياليزاسيون لا اكتيريال نت دو لومبران كيساوي لك بهاد الفورمول، كيساوي تي اي شنو هو لو تو دانتيري. في هاد لو كا عندنا 12% يعني 12% ها هو اللي نخدموا به فوا 1 موان لو تو تي اس اللي هو لو تو نتاع لامبو.
دونك الا جينا نطبقوها بنفس الطريقه 0.12 اللي هي 12% باش كنقول لك داك البورسونتاج فوا 1 موان 0.3 0.3 هي 30% تاع لامبو. دونك شحال كتساوي لك 8.40%. دونك راه سوا بهاد الميثود سوا بهاد الميثود كيخرج لك نفس لو طون، يعني نفس الطريقه كتخرج لك نفس لو طون. دونك هذا راه صعيب باش ديره في ليكزامان حيتاش خصك تبقى تاجيستي داك لو طون حتى يكون عندك ديك ليغاليتي اونتر دوك لي دو فالور. دونك دو بريفيرابل نخدموا بهذا. وحتى لي بروف يعني راه باينه ماشي يطلبوا منك الاخرين اكثريه كيطلبوا هاد الطريقه. غادي نشوفوا لو ديرنيير مود دو فينانسمون اللي هو لو كريدي باي. Le coût réel du crédit bail correspond au coût actuel net annuel égalisant la valeur actuelle des décaissements et des encaissements et des décaissements nets des économies d'impôt créées par les loyers et réintégrant les pertes d'économies d'impôt issues de l'interdiction d'amortir le bien. Donc نفس الحاجه حتى هذه كتشوف واحد ليغاليتي اونتر لو طو اللي كيعطيك ليغاليتي اونتر لي فالور اكطويل كلام ما راش يخرج les valeurs actuelles des encaissements et des décaissements nets des économies d'impôt. دونك باش كنحسبوا هذا الاخر كنفوتوا مع هذا الطابلو باش كنخرجوا داك لو طو. شنو كنديروا اول حاجه هي لا لوايي ال اي. شنو هي اللوايي؟ هي لا فالور نتاع ديك اللي كتخلصها في كل شهر. فاش من غادي نجيبوها فوالا نمشيو نديرو هنايا الاخر فوالا كريدي باي و 5 اني عندنا والاخر ايغال يعني شنو كنخلصوا الغودوفونس داكشي اللي كنخلصوا اللوايي هي غودوفونس. شحال كنخلصوا 1100 درهم 100,000 درهم هي 1,100,000 درهم. دونك هي اللوايي. دونك نخليو هنايا ونخدموا بالاخرى فوالا 1,100,000 درهم اللي غادي نديروها كنخلصوها شاك اني بوندون 4 ans. يعني بوندون 4 ans كنخلصوا هاد اللوايي ولا هاد الغودوفونس كيكون فيها دو بارتي. كيكون فيها واحد لا بارتي دامورتيسمون واحد لا بارتي نتاع لي زانتيري. حتى هي بالنفس الاخر عندنا هذه اللوايي اللي كنخلصوها وعندنا ايكونومي دامبو سيغ ال اي. شنو كتساوي هذه نتا ملي كتلاخر عندك الحق هي شارج. Ce sont des charges. Et donc, puisque la charge, بنفس الطريقة اللي شفنا في l'emprunt, puisque la charge كتطلع راه كنخلصو موان دامبو. داكشي علاش هنا عندنا ايكونومي دامبو، يعني ملي كتطلع هاد لا شارج دونك كاين واحد الاخر واحد لامبو اللي كنخلصوها اللي كنستافدو من واحد التخفيض على اللامب حيتاش لي شارج راهم عندنا طالعين. دونك هاد ايكونومي دامبو شنو كتساوي؟ هاد لا فالور نتاع الوايي نتاع الغودوفونس فوا لو طو نتاع الياس اللي هو 30% في هاد لوكا. دونك هذه الا ضربتها في 30% تعطيك 330,000. هذه بوغ لا ميم شوز. دونك فوالا هذه هي ايكونومي دامبو. عندنا واحد البيرت دامبو. شنو هي بيرت دامبو؟ فاش كيكون عندك واحد الاخر مثلا كيكون عندك في فيسكاليتي فاش كيكون عندك مثلا واحد الماتيريال ملي كتشري واحد الماتيريال عندك الحق انك تدخل في لي شارج لامورتيسمون تاع داك الماتيريال. هذه فاش كيكون الماتيريال ديالك مي في هاد لو كان تاع كريدي باي راه الاخر هي غير واحد اللوكاسيون افيك دغوا داش يعني غير لوكاسيون تاع ماشي ديالك داك الماتيريال. يعني لا لوا شنو كتقول لك بويسكو ماشي ديالك دونك ما عندكش الحق دير له لامورتيسمون. يعني ما غاديش دير له لامورتيسمون يعني ما غاديش تدخل لا بارتي دامورتيسمون ديالو في لي شارج. دونك عندك واحد لا بارتي دامورتيسمون اللي ما دخلتش في لي شارج دونك لي زامبو غادي تكون واحد بيرت دامبو خساره من لي شارج. دونك شنو كدير هاد بيرت دامبو شنو كتساوي لامورتيسمون تاع داك الماتيريال فوا لو طو دامبو. لامورتيسمون تاع الماتيريال منين ندي نجيبوها فوالا دخل نتا هنايا فوالا عندنا لاكيزيسيون دا ماتيريال دو 4 مليون ديال الدرهم امورتيسابل سيغ 5. دونك لامورتيسمون انيال شنو هي 4 مليون سيغ 5 باش كتعطيك لا فالور نتاع لامورتيسمون. ديك لا فالور تاع لامورتيسمون لا الاخر تضربها في 30% اللي هو طو ديال لياس يعني رانا دايرينها اي هي لامورتيسمون فوا طو ديال لياس كتعطيك 240,000. دونك هي بيرت دامبو. دونك هذه هي اللي غادي تكون بوغ لي 4 اني. عندك خساره هنايا وهنايا بوغ لي 4 اني لي 4. دونك فالور دو راشا شنو كنديروا فيها هي بشحال باش غادي تشري في الماتيريال داك الماتيريال في لا فان دو بيريود. لا فان دو بيريود هي عندنا كريدي باي سي 4 ans avec possibilité de rachat au début de la 5e année. يعني في الديبي تاع 5e année عندنا واحد possibilité d'achat. بشحال باش غادي تشريه لا فالور دو راشا اي دو 250,000 درهم. دونك داكشي اللي درنا ها حنا دخلنا هنايا 250,000 درهم فوالا ها هي.
valeur de rachat. Donc total déflé décaissé شنو غادي نديرو فيها؟ غادي نديرو داكشي اللواي اللي خلصناه نقصو منه هيا فوالا ال اي اللي هي لوايي موان ال اي فوا تي اس اللي هي ايكونومي دامبو اللي هنايا موان 330,000 بليس هادي بيرت دامبو اللي هي 240,000 واحد الشارج اللي ما استفدناش بها. دونك شنو كتساوي هادي موان هادي بليس هادي تعطيك 1,010,000. بالنسبه لدوزيام اني ميم شوز هنا عندنا لي فالور ايغال دونك ضرب هادي هادي موان هادي بليس هادي تعطيك هادي ميم شوز بور لي 4. بور 5 اني شنو كتساوي غادي تساوي لنا دونك بويسكو ما عندناش ال اي ما عندناش واحد لوايي ما عندناش ال اي فوا تي اس ما عندناش واحد ليكونومي دامبو حيتاش ما كناش ما استفدناش من ديك لا شارج اللوايي كان فيهم غير 4 ماشي 5 مي عندنا واحد بيرت دامبو. بيرت دامبو هي نتاع ديك الفالور داشا الفالور داشا نتاع داك الماتريال. دونك شنو كنديرو فالور داشا نتاع داك الماتريال اللي هو شحال فوالا عندنا 250,000 فوا 30% شحال تعطيك 75,000. دونك 250,000 فوا الاخر فوا 30% اللي هي فالور داشا فوا هذيك هي غير راني تخربقت بحال شفت ليها هنا دونك 30%. دونك هذه هي تعطيك البيرت دامبو. كنجيو نشوفوا هنا التوتال شنو غتعطيك 75,000 حيت هذه شنو كتساوي ال اي بليس موان ال اي تي اس اللي هي هاد لا فالور بليس اي هاد لا فالور. دونك هذيك هي اللي غادي نجيو نديروها هنايا فلي توتال. شنو كيساوي فلي توتال كتساوي هذه 75,000 بليس 250,000 تعطيك بالنسبه لهاد لا فالور. هذه كذلك تعطيك هاد لا فالور هذه نحطوها ديريكت في هاد لا فالور هذه تعطيك في لا فالور هذه في هاد هذه بليس هذه تعطيك هاد لا فالور. دونك ها حنا جبدنا هاد لي مونطون. دابا شنو باقيين نديرو لهم لاكتواليزاسيون. دونك ملي كتوصل لا دانيير بيريود كدير لاكتواليزاسيون كيفاش كنديروها. دونك كنديرو هادي فوا نفس الحاجه اللي درنا هنايا في لوكا ديال لومبران فوا 1 بلس لو طو داكتياليزاسيون هو ديجا عندنا لي 14% يعني راه محسوب ضربها فوا 14% ايوا رجعي فوا 1 بلس 14% à la puissance moins 1 pour la première année. نفس الحاجه pour deuxième année هذه fois 1 plus le taux d'actualisation à la puissance moins 2 باش تعطيك هاد la valeur. troisième année هذه fois 1 plus le taux d'actualisation à la puissance moins 3 تعطيك هذه. quatrième année نفس الحاجه. cinquième année كذلك 325,000 fois 1 plus le taux d'actualisation à la puissance moins 5 حيت رانا في cinquième année. صافي كتجمع هاد لي فلي توتال اكtualisé كتجمع هاد لو توتال باش ها هو فوالا لو توتال دي فلي توتال ديكيسي اكtualisé. وبالنسبه للاخر نفس الحاجه بالنسبه للكريدي باي بحال لومبران اون utilisant le tableau ci-dessous الفوق ماشي dessus dans Excel et en modifiant le taux d'actualisation pour égaliser entre le prix du matériel et le total des flux actualisés. دونك نفس الحاجه اللي قلنا في لومبران خصنا نبقاو ناجيستيو داك لو طو d'actualisation حتى يولي عندنا ليغاليتي entre les deux choses. Le taux d'actualisation égalisé entre le prix du matériel et le total des flux actualisés. باش كنبقاو واحد لو طو actuel net du crédit bail est sensiblement égal à 3.34%. دونك الا جينا نشوفوا الا درنا هاد العمليه ديال نبقاو موديفيو داك لو طو حتى يكون عندنا ليغاليتي اونتر هاد لي دو فالور اللي عندنا هنايا لهاد لي دو فالور. دونك غادي نلقاو واحد لو طو اللي كيحقق لنا هاد ليغاليتي هو 3.34% واللي هو اللي كناخذوه كطو داك اكtuel نت دو كريدي باي. صافي حسبنا بور لي 3 مود دو فينانسمون. كونكليزيون دابا غادي ناخذ واحد كونكليزيون. لو طو فينانسمون شحال كان عندنا فيه لو طو فوالا نديرو هنايا لو طو فينانسمون هما لي فون بروبر يعني فون بروبر على لونتربريز عندنا 11.76. اونبران بونكير شحال كان عندنا لونبران بونكير فوالا عندنا 8.40% و لو كريدي باي شحال عندنا هي 3.34%. وحنا شنو قلنا في هذا الاخر شنو اعتمادا على هذه شنو قلنا كنشوفوا لو طو actuel voilà selon l'entreprise choisit le financement dont le taux actuel est le plus faible. Donc voilà, d'après les résultats trouvés, on constate que le coût du crédit bail est le plus profitable pour l'entreprise. Le taux actuel تاع crédit bail اللي هو 3.34 اللي هو le plus faible هو اللي غادي ناخذوه هو le plus profitable pour l'entreprise. Donc هذه هي اللي باش كنحسبوا en se basant sur les flux décaissés actuels كنديروا ديك ليغاليتي اونتر لي دو. غير هو هاد الميثود شويه صعيبه باش تابليكا سيرتو بالنسبه للكريدي باي
وبالنسبه للومبران حيت غادي تحتاج دوك لي طابلو، وغادي تحتاج انك تبقى تاجيستي داك لو طو باش كيجيك واحد لو طو بحال لوكا ديال التيغ. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. لقينا الاخر، لقينا كونكليزيون. فيديو جاي ان شاء الله غادي يكون دوزيام بارتي تاع ليكزارسيس اللي غادي نسباساو على لي فلو ديكاسي. دونك السلام عليكم.